ينتمي لحزب العمال. ما بينهما هو 98 عاما مرت على معاهدة لوزان، قرن لا شغل له، عاما بعد عام إلا نكأ ذاكرة الأكراد، ولسان حال السنون يقول: كنتم قاب دولة أيها الكرد. لكن تلاقت مصالح الأمم مع تركيا فسقطت كردستان، فيجيب الكرد وأعلامهم فوق ما زالت فوق الرؤوس. الحلم بالدولة الكردية لم يسقط، تعايشنا وتعارفنا مع شعوب وقبائل، لكن قومية أخرى لم تذوبنا يوما. نحمل هذا العلم أن حللنا ليوقظ الذاكرة إن غفت للحظة. فمع كل ذكرى لمعاهدة لوزان يذكر الكرد العالم بكل لغاته بجرائم تركيا بحق الأكراد التي وصفوها بالإبادة، أملا باستجابة دولية على غرار ما حصل بشأن ما يوصف بإبادة الأرمن على يد تركيا أيضا، وإبادة الإيزيديين على يد تنظيم داعش. رغم علم الكرد أن قضيتهم وحقوقهم القومية لطالما كانت لعبة سياسية بيد الدول، ففي الأمس القريب تركهم الأمريكان لمصيرهم بعد أن ضمنوا دحر داعش، واليوم تستضيف فرنسا الوفود الكردية السورية وتعلن دعمها، بما لا يتعدى رسالة ضغط سياسية ضد تركيا دون اعتراف بالإدارة الذاتية للأكراد، وكأن كل دولة أحيت أمل الأكراد بحلم الدولة يوما. تهمس في أذن سلطات تركيا وسوريا وإيران والعراق: إنما الأكراد شعب واحد. نعم، لكنهم في دول عدة، وهذا يكفينا. وإن كان لا يكفيهم، فالكرد لم يتخلوا عن حلم دولة تلم شتاتهم من دول لطالما اتهموها بسلب حقوقهم والتنكيل بهم وربما سحقهم، وخاصة تركيا. فمن هم الكرد؟ ومتى كانت عصور دولتهم ورجالهم؟ ولماذا لم يقوض قرن من الثورات والخيبات حلم دولتهم الدائم؟ كرد قبل التاريخ والإسلام. لطالما عرف الأكراد بأنهم شعب يسكن المنطقة الجبلية الممتدة على حدود تركيا والعراق وسوريا وإيران وأرمينيا، في حياة قائمة على الرعي والزراعة، ولا دلائل موثوقة تاريخيا حول الأصول الدقيقة لاسم كرد، فيما من المؤكد أن هذا المصطلح يرتبط بالكردة السومرية التي تم العثور عليها على الألواح الطينية السومرية العائدة للألفية الثالثة قبل الميلاد. أما الظهور الأول لمصطلح كرد في المراجع العربية والإسلامية فقد أشار إلى البدو ساكن الخيام من العرقية الإيرانية الفارسية، بينما ترجع قلة من المصادر الكرد لأصول عربية على أنهم من نسل عمرو مزيقي بن عامر بن ماء السماء، وأنهم وقعوا إلى أرض العجم فتناسلوا بها وكثر ولدهم فسموا الأكراد. ورغم تعدد نظريات أصول الكرد، إلا أن الإجماع كبير على أنهم قومية وشعب واحد متمايز عن أي قومية أخرى، سواء من عرب أو ترك أو فرس، ويتراوح عددهم اليوم ما بين 25 و 35 مليونا، بحيث باتوا رابع أكبر مجموعة عرقية في الشرق الأوسط يتحدثون اللغة الكردية وتفرعاتها التي تنتمي إلى اللغات الهندو-أوروبية. ورغم هذا لم تكن لهم أبدا دولة مستقلة في العصر الحديث، ما لا يتسق مع ماضيهم الحافل كأمة عريقة في تاريخ المنطقة، وما صحبها من تأثير اجتماعي وسياسي واقتصادي وثقافي. إذ تعود العلاقة الأولى بين الإسلام والأكراد عندما دخل المسلمون أقاليم الأكراد بداية عهد الخليفة عمر بن الخطاب، وهناك دارت أشرس المعارك بين العرب والفرس مثل جلولاء ونهوان. ولم يمر بعض الوقت حتى انخرط الكرد في الإسلام، وظهر منهم عدد من التابعين مثل ميمون الكردي أحد حملة الحديث النبوي الشريف، إذ حرص الخلفاء الراشدين والأمويين على تولية الأمراء الثقات على مناطق الكرد، وأشهرهم كان مروان بن محمد آخر خلفاء بني أمية، الذي أحسن إدارة ولايات الأكراد كونهم أخواله
إذ كانت أمه كردية، وقد ورث عنها هيئة الأكراد وشكلهم، حتى كان الخليفة الأول ذا عينين زرقاوي، فوقف أخواله الأكراد إلى جانبه أثناء نزاعه مع أبناء عمومته قبيل سقوط الأمويين على يد العباسيين، الذين اعتمدوا بدورهم على عدد من كبار قادة الأكراد، وبينهم علي بن داود الكردي الذي ولاه الخليفة المعتمد على الله عام 279 هجري على الموصل، إضافة إلى أمير الأهواز محمد بن هزار مرد الكردي. ومع اعتبار مناطق الأكراد في عهد العباسيين ثغور تماس مع الدولة البيزنطية، فقد كان الكرد خط الدفاع الأول عن ديار المسلمين في أوقات ضعف الخلافة العباسية، إذ ما زالت من أشهر مواقع انتصار الأكراد على الجيش البيزنطي في بلاد الشام عام 387 هجري، حيث حاصر البيزنطيون حمص التي كانت تابعة للدولة الفاطمية حينها، وقتلوا من المسلمين 2000 رجل، وحاصروا حصن أفاميا حتى هلك أهلها من الجوع وأكلوا الجياف، قبل أن يقع حادث غير مجرى المعركة بانطلاق رجل كردي يعرف بأبي الحجر أحمد بن الضحاك السلي نحو ملك الروم الذي كان يقف على ربية تطل على ميدان المعركة. ولأن الملك كان آمنا في بين جيشه، ظن أن الرجل جاءه مباركا النصر، قبل أن يعاجل أبي الحجر الكردي ملك الروم بطعنة أردته قتيلا، ما ألهب حماس المسلمين ليعودوا إلى المعركة وينتصروا على الروم. وبعد سيطرة السلاجقة على العراق والشام وبلاد فارس، برز العنصر الكردي من جديد، وكانت مهمة الكرد حفظ الأمن في مناطق شمال العراق. كما عزز الأكراد من الوجود السلجوقي ودانوله، حتى أنهم كانوا بيضة القبان في كثير من المعارك، وأشهرها معركة ملاذ كرد الشهيرة بين السلطان آلب أرسلان والبيزنطيين، والتي كانت السبب الأكبر في دخول الأتراك إلى بلاد الأناضول. شأن الأكراد لم يتهاوى أيضا مع بزوغ نجم الدولة الزنكية، حيث أدرك عماد الدين زنكي قيمة الأكراد ومكانتهم، فتقرب منهم رغم رفض الخليفة العباسي المسترشد بالله رفع شأن الأكراد، إلا أن عماد الدين زنكي استقطبهم كقوة قتالية كردية ضد الصليبيين، ما مكنه من توسيع رقعة الدولة الزنكية. كما شكل الكرد قوة قتالية مهمة في جيش نور الدين الزنكي أيضا، خاصة وأن نجم الدين أيوب وأخاه شيركوه كانا من أعظم قواد جيش نور الدين، وقد ساعداه بفتح دمشق، ما وضع نور الدين على تخوم مناطق احتلها الصليبيون ببلاد الشام. وخلال فترة وجيزة بات أسد الدين شيركوه يقوم في دولة نور الدين بمنصب يماثل منصب وزير الدفاع في عصرنا هذا، وكان من أعظم المهام العسكرية التي تقلدها أسد الدين شيركوه الحملات العسكرية الثلاث على مصر، حيث بزغ فيها نجم صلاح الدين يوسف بن أيوب، كما تم بفضل القوة الكردية بجيش نور الدين السيطرة على مصر، ما وضع الفرنج بين فكي كماشة على الصعيد الاستراتيجي. ولم يطغى الدور العسكري للكرد على مكانتهم العلمية والقضائية، فاشتهر من بين الأكراد القاضي كمال الدين محمد بن عبد الله الشهرزوري، إذ كان قاضي دمشق وجميع بلاد الشام في عصر نور الدين محمود. وفي عصر صلاح الدين الأيوبي بلغ الأكراد ذروة قوتهم وعظمتهم، حيث قامت الدولة الأيوبية على الأكراد، وما إن اعتلى صلاح الدين عرش مصر وقضى على الخلافة الفاطمية، حتى أعاد الدعوة والطاعة للخلافة العباسية في مصر. وبدأ مشروعه الكبير بتوحيد المسلمين في مواجهة الغزو الصليبي، ما أثمر تحقق النصر الكبير في معركة حطين واستعادة المسلمين للقدس في عام 583 هجري. ومن مآثر الكرد في تلك المعركة الخالدة في التاريخ الإسلامي ما قام به الفتى الكردي درباس حين استطاع أسر ملك القدس نفسه، والذي كان القائد العام للصليبيين في تلك المعركة. ومع نهاية عصر العباسيين حاول الأكراد رد غزوات المغول، لكن مصيرهم لم يكن أفضل من مصير جيرانهم العرب المسلمين، فتم التنكيل بهم على يد القائد المغولي الشهير هولاكو. وفي عصر المماليك تراجع دور الأكراد عما كان عليه زمن الأيوبيين، لكن هذا لم يمنع أن يظهر منهم قادة كبار من أمثال الأمير مجير الدين أبو الهجاء الكردي في عصر السلطان قلاوون. ومع حلول القرن السادس عشر الميلادي
باتت أقاليم الأكراد مسرحا للصراع بين العثمانيين والصفويين، وقد اتخذ الكرد على الفور موقفا مساندا للعثمانيين وقاتلوا معهم جنبا إلى جنب، حتى استطاع السلطان سليمان القانون في عام 1566 ميلادي إخضاع العراق وأقاليم كردستان في نهاية المطاف للدولة العثمانية، التي سمحت للأكراد حكم نفسهم ذاتيا في كردستان، كاعتراف بالجميل الذي قدموه بحربهم ضد الصفويين. لكن سرعان ما انقلب العثمانيون على الأكراد عندما اتفق السلطان العثماني مراد الرابع والشاه الصفوي عباس الثاني سنة 1639 ميلادي على رسم الحدود بين الدولتين العثمانية والصفوية وتقاسم كردستان. فباتت الأجزاء الشرقية من الأقاليم الكردية تابعة لإيران، والأجزاء الشمالية والغربية والجنوبية تابعة للدولة العثمانية. وعززت تلك الاتفاقية بمعاهدة أرضروم الثانية سنة 1847، ثم باتفاقية تخطيط الحدود سنة 1913، ثم بمعاهدة لوزان بعد الحرب العالمية الأولى سنة 1923، ما رسخ الشتات الكردي بين إيران والعراق وتركيا وسوريا وأرمينيا وأذربيجان وحتى جورجيا. حلم الدولة الكردية. في مطلع القرن العشرين بعد هزيمة الدولة العثمانية في الحرب العالمية الأولى، بدأت النخب الكردية التفكير في إقامة دولة كردستان المستقلة، خاصة بعد أن وضع الحلفاء الغربيون المنتصرون تصوراً لدولة كردية في معاهدة سيفر عام 1920، إلا أن هذه الآمال تحطمت بعد 3 سنوات إثر توقيع معاهدة لوزان التي انقلب فيها العالم مجدداً ضد الأكراد، فتم وضع الحدود الحالية لدولة تركيا بشكل لا يسمح بوجود دولة كردية، وانتهى الحال بالأكراد كأقليات في دول عدة سحقت جميعها أي محاولة كردية لتأسيس دولة مستقلة أو حكم ذاتي، خاصة في تركيا حيث يمثل الأكراد حوالي 15 أو 20% من السكان. وعلى مدار الأجيال عاملت السلطات التركية الأكراد معاملة قاسية، وحاولت طمس هويتهم وثقافتهم وتاريخهم. مهد بالأكراد الرد بعدد من حركات التمرد في عشرينيات وثلاثينيات القرن الماضي، لكن تم إخمادها بالحديد والنار وقتل الكثير من الكرد، مع إبعاد عشرات الآلاف منهم إلى مناطق بعيدة عن مدنهم وقراهم في إطار سياسة التغيير الديمغرافي، إضافة لتغيير أسماء القرى والبلدات والمدن الكردية وحظر الأسماء والأزياء الكردية. القمع التركي للأكراد وصل حد منع استخدام اللغة الكردية وإنكار وجود الهوية العرقية الكردية، حتى أن السلطات التركية أطلقت على الكرد اسم أتراك الجبال. وفي عام 1978 أسس عبد الله أوجلان حزب العمال الكردستاني، حيث نادى بتأسيس دولة كردية مستقلة عن تركيا، ما أدخله بصراع مسلح مع تركيا بعد 6 سنوات من تأسيسه، ما أودى بحياة أكثر من 40,000 شخص وتدمير أكثر من 3,000 قرية وتهجير سكانها. ومع تصعيد الحملة العسكرية التركية على الأكراد، تراجع حزب العمال الكردستاني في تسعينيات القرن الماضي عن مطلب الاستقلال، مكتفيا بالمطالبة بالحقوق الثقافية والسياسية وتحقيق نوع من الإدارة الذاتية. ورغم الاتفاق على وقف إطلاق النار بعد المفاوضات عام 2013، إلا أنه انهار في يوليو من عام 2015 بعد عملية انتحارية نفذها تنظيم داعش، وأسفرت عن مقتل 33 من النشطاء الأكراد في مدينة سروج ذات الأغلبية الكردية قرب الحدود السورية، حيث اتهم حزب العمال السلطات التركية بتسهيل الهجوم. ومنذ ذلك الحين لقى الآلاف بينهم مئات المدنيين حتفهم في اشتباكات بجنوب شرق تركيا. العمليات التركية ضد الأكراد لم تقتصر على الداخل التركي، بل استغل الرئيس التركي رجب طيب أردوغان الوجود العسكري لبلاده في سوريا منذ أغسطس عام 2016 بضرب القوات الكردية على طول الحدود وفي الداخل السوري. وبعد الاحتلال التركي في عام 2018 لمنطقة عفرين السورية، طرد الجيش التركي وحدات حماية الشعب الكردي من المنطقة، وأسفر الهجوم عن مصرع الكثيرين ونزوح عشرات الآلاف من المنطقة. أكراد سوريا.
رغم أن الأكراد يمثلون نحو 10% من تعداد السكان في سوريا، ويعيش معظمهم في محافظتي الحسكة وحلب، وإلى جانب العاصمة دمشق ومدينة حلب، إلا أن قمع السلطات السورية للكرد في عهدي حافظ الأسد وابنه بشار لم يختلف كثيرا عن الاضطهاد الذي تعرض له الأكراد في تركيا، حيث تعرض الأكراد السوريين للحرمان حتى من الحقوق الأساسية، مع تجريد حوالي 300 ألف من الأكراد من الجنسية السورية منذ ستينيات القرن الماضي. كما صودرت الأراضي الكردية وأعيد توزيعها على العرب في محاولة لتعريب المناطق الكردية. ورغم انطلاق الثورة السورية ضد نظام بشار الأسد في عام 2011، إلا أن المناطق الكردية لم تتأثر كثيرا بالصراع في السنتين الأوليين، إذ تجنبت الأحزاب الكردية الكبرى اتخاذ أي موقف سواء من المعارضة أو النظام. وفي منتصف عام 2012 انسحبت القوات السورية من المناطق الكردية للتركيز على جبهات أخرى ضد المعارضة، وللضغط على الأكراد ومعاقبتهم بتركهم لمصيرهم بعد أن رفضوا دعم النظام. ما حدا بوحدات حماية الشعب الكردي بدء مواجهاتها مع الجهاديين في سوريا عام 2013، ففرضت القوات الكردية سيطرتها على المنطقة، حيث أقام حزب الاتحاد الديمقراطي إدارات ذاتية في كل من القامشلي وكوباني وعفرين عام 2014. وفي مارس عام 2016 أعلنت الأحزاب الكردية إقامة نظام فيدرالي يشمل المناطق العربية والتركمانية التي تم استعادتها من داعش، إلا أنه إجراء تم رفضه من قبل النظام والمعارضة السوريتين إضافة لتركيا والولايات المتحدة، ما دفع حزب الاتحاد الديمقراطي الكردي المهيمن في المنطقة إعلان أن أي تسوية سياسية في سوريا يجب أن تضمن الحقوق القانونية للأكراد والاعتراف بالحكم الذاتي لهم. أكراد العراق. يمثل الأكراد حوالي 15 إلى 20% من سكان العراق، ورغم مرور حقب كان فيها للأكراد في العراق امتيازات مدنية مقارنة بالأكراد المقيمين في الدول المجاورة، إلا أنهم تعرضوا لقمع شديد في حقب أخرى. ففي شمال العراق ضرب البريطانيون الأكراد بقسوة خلال فترة الانتداب عام 1946، عندما أسس الملا مصطفى البرزاني الحزب الديمقراطي الكردستاني بهدف الحصول على الحكم الذاتي في إقليم كردستان. وبعد ثورة عام 1958 اعترف الدستور العراقي المؤقت بالقومية الكردية قومية رئيسية، واعتبر الأكراد شركاء في الوطن مع العرب والأقليات الأخرى. لكن هذا لم يمنع البرزاني من إعلان القتال المسلح عام 1961. وفي عام 1970 عرضت الحكومة التي كان يقودها حزب البعث على الأكراد إنهاء القتال ومنحهم منطقة حكم ذاتي، لكن الاتفاق انهار واستؤنف القتال عام 1974. وبعد عام انقسم الحزب الديمقراطي الكردستاني، ما نتج عنه تأسيس جلال طالبان الاتحاد الوطني الكردستاني. وفي نهايات سبعينيات القرن الماضي اتهمت الحكومة العراقية في توطين عرب في بعض المناطق لتغيير التركيبة السكانية، خاصة حول مدينة كركوك الغنية بالنفط، إضافة إلى إعادة توطين الأكراد في بعض المناطق قسرا. وقبيل انتهاء الحرب العراقية الإيرانية، وتحديدا في عام 1988، تعرضت مدينة حلبجة الكردية لهجمات بالسلاح الكيميائي. ورغم اختلاف الروايات حول المسؤول عن الهجمات، سواء نظام صدام حسين العراقي حينها أو نظام الخميني الإيراني، إلا أن هذه الهجمات كانت بين أسوأ ما تعرض له الكرد من تنكيل بالعصر الحديث، إضافة إلى حملة انتقامية اتهم بها صدام أيضا ضد الأكراد، أطلق عليها اسم الأنفال، وقتل فيها 180 ألف شخص. وما أن وضعت حرب الخليج عام 1991 أوزارها بهزيمة العراق أمام تحالف دولي قادته أمريكا إثر غزو صدام للكويت، اشتعلت انتفاضة واسعة في مناطق جنوب العراق وإقليم كردستان. ومع محاولة نظام صدام قمعها، استغلت أمريكا الفرصة لتفرض منطقة حظر جوي على شمال العراق، ما سمح للأكراد بالتمتع بحكم ذاتي بعد اتفاق الحزبان الكرديان على تقاسم السلطة. لكن سرعان ما دبت الصراعات الداخلية بين الحزبين الكرديين عام 1994
ودامت 4 سنوات. وفي عام 2003 عاد الحزبان الكرديان الرئيسيان للتعاون مع قوات الغزو الأمريكي للعراق التي أطاحت بصدام حسين، وشارك في جميع الحكومات التي شكلت منذ ذلك التاريخ وكذلك في البرلمان العراقي. كما تشارك الحزبان في مؤسسات الحكم الذاتي الكردي في الإقليم المكون من 3 محافظات هي دهوك وإربيل والسليمانية، ليتم تعيين مسعود البرزاني حينها رئيسا للإقليم، وجلال الطالباني أول رئيس للجمهورية من الأكراد. وبعد هجوم داعش في يونيو عام 2014 أرسلت حكومة الإقليم قوات البشمركة للمساهمة في التصدي لزحف التنظيم، فاستعادت مساحات كبيرة منه بمساعدة الطيران الأمريكي. ومع حلول سبتمبر من عام 2017 أجرت الحكومة الذاتية الكردية استفتاء على الاستقلال في المناطق التي تسيطر عليها البشمركة منذ عام 2014 ومنها كركوك، في خطوة عرضتها الحكومة المركزية في العراق واعتبرتها غير قانونية. وما إن مر شهر على الاستفتاء الذي أيد استقلال كردستان حتى استعادت القوات العراقية المناطق المتنازع عليها مع الأكراد، فكان فقدان كركوك وعائداتها النفطية ضربة قوية للتطلعات الكردية لدولة مستقلة. وعقب ذلك تنحى البرزاني عن موقعه كرئيس للإقليم، فظل منصبه شاغرا حتى يونيو عام 2019 حتى شغله ابن شقيقه نجيرفان. كرد إيران. يبدو أن التمييز ضد أكراد إيران واضطهادهم يأخذ منحى أكثر شدة من جيرانهم، إذ تشير تقارير حقوقية إلى أنهم يحصلون على نصيبهم من التمييز الطائفي لكون غالبيتهم من الطائفة السنية، كما يعانون كذلك من اضطهاد عرقي بسبب قوميتهم المختلفة عن الفرس، ما يجعلهم يخضعون لاضطهاد مزدوج طائفي وقومي. ورغم أن نسبة الأكراد في إيران تشكل 10% من مجموع سكان البلاد البالغ عددهم نحو 80 مليون نسمة، أي بحدود 8 ملايين كردي، إلا أن تمثيلهم بالبرلمان ما زال صوريا إلى حد كبير. ويتوزع الأكراد على مناطق واسعة من إيران، لكن تواجدهم يتركز شمال غرب البلاد في محافظات كردستان وكرمنشاه وإيلام وأذربيجان الغربية. وتحتضن المدن الكردية موارد اقتصادية متنوعة، منها النفط والغاز والبتروكيماويات والصلب في كرمنشاه، فيما تشتهر محافظتي كردستان وأذربيجان الغربية بتصدير الإسمنت والذهب. كما تحتوي محافظتي كردستان وإيلام على 15% من احتياطيات النفط والغاز في إيران، وهو ما يشكل السبب الرئيسي لقمع إيران أي حراك كردي يطالب بأي حقوق، رغم أن حلم أكراد إيران بالانفصال وإقامة الدولة الكردية يعود إلى ما بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى، حين تمكن أكراد إيران بالفعل من تأسيس جمهورية مهاباد العام 1946، لكنها لم تدم أكثر من 11 شهرا بعد أن خذلتها القوات السوفيتية التي دعمت قيامها حينها. وبعدها توالت احتجاجات وثورات أكراد إيران للمطالبة بحقوقهم القومية وحق تقرير المصير، لكن جميع هذه التحركات تم قمعها من قبل السلطات الإيرانية. ورغم تصاعد القمع الذي تفاقم مع مجيء الخميني إلى السلطة، استمر الحزب الديمقراطي الكردستاني الإيراني في ممارسة أنشطته بقيادة زعيمه عبد الرحمن قاسملو، الذي رفع شعار الديمقراطية لإيران والاستقلال الذاتي لكردستان. كما تعمقت الأزمة بعد حرمان الأكراد من المشاركة بصياغة دستور إيران عام 1979، ما أسس لحقبة جديدة افتقد فيها الكرد لأي حقوق قومية، وما أن ثبت الخميني أركان حكمه حتى واجه مطالب الأكراد بقسوة. كما شهدت بدايات حكمه اغتيال عدد من قادة الأكراد، من أبرزهم عبد الرحمن قاسملو الذي قتل في فيينا العام 1989، ليغلق النظام الإيراني بذلك الباب أمام أي تسوية محتملة مع الأكراد الذين ما زالوا محرومين من أي حقوق مدنية تتعلق بلغتهم أو ثقافتهم بإيران. داعش والأكراد.
مع حلول أواسط العام 2013 وضع تنظيم داعش مناطق الأكراد نصب عينيه، فحرك ميليشياته إلى 3 مناطق كردية في شمال سوريا لتطلع وحدات حماية الشعب الكردي في سوريا بالتصدي لهذه الهجمات حتى منتصف عام 2014، عندما كانت نقطة التحول بسيطرة داعش على مدينة الموصل شمال العراق وهزيمتهم لوحدات الجيش العراقي والاستيلاء على أسلحتهم ونقلها إلى سوريا. وحينها سارع أكراد العراق للانخراط أيضا بالحرب ضد داعش، حيث أرسلت حكومة كردستان العراق قوات البشمركة لقتال الدولة الإسلامية في المناطق التي تراجع منها الجيش العراقي. لكن قوات البشمركة سرعان ما تقهقرت أمام التنظيم الذي استولى على العديد من البلدات والمناطق التي تسكنها أقليات دينية، من بينها سنجار التي كان يسكنها الآلاف من الإزيديين. ما حد بالولايات المتحدة تنفيذ سلسلة من الهجمات الجوية على مواقع داعش، كما بدأت الدول الأوروبية في إرسال أسلحة لدعم قوات البشمركة. كما انضم إلى جهود المساعدة مقاتل وحدات حماية الشعب من أكراد سوريا ومقاتل حزب العمال الكردستاني في تركيا، ما وحد قوة الأكراد من جميع الدول المتجاورة ضد داعش. إلا أن مقاتلي التنظيم استمروا في محاولة الاستيلاء على المناطق الكردية في سوريا. وفي منتصف سبتمبر من عام 2014 شن التنظيم حملة على المنطقة المحيطة بمدينة عين العرب كوباني الكردية شمال سوريا، وأجبر أكثر من 160 ألف شخص على النزوح إلى تركيا، فيما بقى عشرات المقاتلين الأكراد محصورين في جيب صغير في كوباني في ظل رفض تركيا السماح بدخول الإمدادات إلى المدينة لدحر داعش رغم المناشدات الدولية. كما رفضت السماح للطيران الأمريكي باستخدام قاعدة إنجرليك في شن غارات على مواقع التنظيم، إضافة إلى منع الأكراد الأتراك من العبور إلى الأراضي السورية لمواجهة التنظيم. وفي يناير من عام 2015 وبعد معركة لقى فيها نحو 1600 شخص حتفهم، استعادت القوات الكردية السيطرة على كوباني قبل أن تستمر في زحفها إلى جانب عدد من قوات المعارضة السورية بمساعدة الغارات الجوية الأمريكية والتسليح والتدريب الأمريكي، لتنجح قوات سوريا الديمقراطية أخيرا في طرد قوات تنظيم الدولة من عشرات الآلاف من الكيلومترات. ومع حلول أكتوبر من عام 2017 استولى المقاتلون الكرد على الرقة عاصمة داعش، وتقدموا في محافظة دير الزور آخر معاقل التنظيم في سوريا، قبل أن يسقط آخر جيب تابع للتنظيم في سوريا في قرية الباغوز في يد قوات سوريا الديمقراطية في مارس عام 2019، لتعلن نهاية دولة الخلافة على يد قوات جولها من الأكراد بدعم أمريكي ودولي. إلا أن هذا النصر لم يشفع لها، إذ تشن تركيا بين الفينة والأخرى هجمات عسكرية تستهدف سحق القوات الكردية التي تتعهد كل مرة بأنها ستدافع عن أراضيها بأي ثمن، بعد أن زاد دور الأكراد في التطورات الإقليمية وفي العقود الأخيرة، إذ قاتلوا من أجل حقوقهم القومية في تركيا، ولعبوا دورا هاما في الصراعات الداخلية في العراق وسوريا، وآخرها قيادة المعارك ضد تنظيم داعش. وأنت برأيك، هل من حق الأكراد الاستقلال بدولة خاصة بهم في أراضيهم التاريخية في سوريا والعراق وتركيا وإيران، أم أن عليهم الاندماج والذوبان في الدول القائمة حالياً؟